فكرت لولي مو لولي. بلشنا فيديو اليوم من ebebek، محل الأطفال. هذا ونحن نازلين بدنا نمرق هيك نشوف كذا شغلة، وكمان بدي اكل اكل للولي لانه ما عملت لها شي اليوم بحكم كان علي شغل. هون محمد اخذ حليب. ايلا هذا الحليب اللي بناخذ لآيلا ابداميل، شفتوه رقم 3. طيب خذ للولا شغلة من هدول، يعني تبع شو ها بدي هيك إلها هاي مشان تاخدها. هي أكلت الصبح فطرت، بس هاي هيك باخدها لها لبين ما رحنا على البيت لأساوي لها شو اسمه، شوفوا هاي بالمانجا، لأساوي لها العشاء. وهدول أنا مجربة لها إياهم، حبتهم حتى إنه عاملين عليهم عرض، شايفين من ماركة ebebek، هاي الماركة تبع هذا المحل. بس نشوف النكهات اللي فيهم، إذا في شي نكهة بتحبها لولا. عم شوف أكلات لولا. الحليب اللي باخذ للولا، قلت كمان بستغل الموقف وبورجيكم الحفوضات. هذول هم الحفوضات اللي بستخدم للولا من ماركة Molfix. هذول الحفوضات والحليب من لما ولدت آيلا ليومنا هذا وهي عم تستخدمهم، والحمد لله يعني لاقي عليهم شو هذا، لاقي عليهم. وعم دور على شي وحدة من هدول تكون بخيوط، ما لقيت. Anyway. هذا الفرع صغير، الدور بالفرع الثاني. محمد عم يحاسب، بدنا نطلع يلا. أيلا أيلا mommy say hi. حرفيا هذا الشيء اللي جبنا من عند ebebek، جبنا حليب هذا اللي ورجيتكم اياه ابتاميل رقم 3، وهذا جبت لها اياه هيك كسناك. هلا جبت لها نكهة التفاح وال blueberries والفراولة، لأنه جبت لها سيريلاك بهالنكهة حبتها، قام قلت حاجيب. وهي آيلا هون قاعدة عم تلعب. شوفوا شوفوا بنتي الحلوة، بنتي الحلوة. قولي لهم hi mommy، قولي لهم hi mommy، معلش تقولي لهم hi، قولي لهم أهلين أنا بحبكم. كرسي السيارة مش أو هديك الشنطة تبعها اللي بيكون فيها أغراضي دائما. كرسي السيارة مشان إذا تعبت أو بدها تغفى أو بدها تقعد، فخلص إنه هو بترتاح فيه ومريح يعني. وذاتا نحن نزلنا بس لهون، يعني البيت هون، إنه ما بدنا إنه نتأخر أو شيء، بس تغيير الجو، لأنه الإنسان هيك بالمساء وقت محمد يكون عنده شغل أو شيء ويجي، أو إنه حتى إنه ما بيكون عندنا لا شغل ولا شيء، بس إنه ضاق خلقنا من البيت، وفي نفس الوقت ما عندنا طاقة لحتى نطلع مشوار طويل، فهيك بنعمل. هي شرحت لكم، شرحت للعالم اللي عم تتابعني على ال live، شرحت لها هي الشغلات. على فكرة عم بفتح لايفات كمان هون، تابعوني على التيك توك. ايه mommy، شو ماما؟ ايلا، شوفوا ايلا، شوفوا ايلا حاطة، ورجيهم ورجيهم ال bracelet. لا mommy ورجيهم الاسوار تبع الفضة، هي جابت لعمته، عمتي انا جابت لها اياها هدية، جبت لها كثير شغلات تانية هدية بس هي ضمنهم. ورجيهم اياها، هي جاية من المغرب يا جماعة، من تارودانت، من مدينتي. ورجيهم اياها ماما، شايفين؟ ما بدها تورجيكم اياها يا جماعة. يلا ليكو ليكو Mister Mouse، يلا يلا mommy mommy mommy، can you see ماما؟ عم تقعد تلعب هيك شوي. انا والله لسه ما طلبت، انا بنيفادا، الناس تعرف انه باجي لهالمكان او لهالكافتيريا كثير، بس لسه ما طلبت ولا شيء. حرفيا ما بعرف شو بدي اطلب، لانه كل يوم باجي بطلب نفس الطلب. لا اليوم لازم اطلب شيء مغاير. شو نطلب؟ عائلة شو نطلب؟ mommy قولي لي شو نطلب؟ عم تطلع على محمد شلون راح. تمام عنك؟ تمام بدفع. حنطلع ل هي. Okay bye. قنينة مي، قنينة المي. Sorry guys. هلا مامي، صار وقت الاكل. شايفين هدول اللي عند ايلا؟ عندها منهم كثير، وكمان عندها الثانية تبع السيليكون، مثل الادوات تبع الاكل تبع السيليكون، بس شو اسمه، عم تشيلهم هلا، تعملهم هيك وتشيلهم. فعم دور علي، يعني نصحوني اهلي انه في وحده بتكون بالخيط، فبتعتقد الخيط صعب عليها انه تشيلها، بس ما لقيتهم لهلا بالمحلات المعتاده، يعني بدي ادور بالنت او شيء. تعي امي، طيب هذا نعمل له هيك ماما، بعد اذنك، بعد اذنك ماما، بعد اذنك. اوبا، نديرو منمنم. Okay، نديرو منمنم، بس لانه نحن لابسين فساتين حلوه ما بدنا نوسخ حالنا. كالعادة أول ما نبلش الأولى ضروري هذا الشيء يا جماعة مع الأولاد، والله ضروري، والله ضروري. شايفين لشو عم حطها؟ شايفين مامي؟ شوي شوي لحتى تكملها. شو ها؟ تبع مامي، هذا تبع مامي، تبع مامي، لا هذا تبع لولا. على فكرة يا جماعة إذا ما بتعرفوا لولي طلعوا لي أسنان، بس ما بعرف رح تورجيكم إياهم. لا لا ماما، عيب عيب، ورجيهم سنونة، ورجيهم سنونة، ما حتورجيكم سنونة. طلعوا لي الأسنان هذول الاثنين الصغار، الاثنين الصغار طلعوا لي هيك شوي. ما حتورجيهم سنونة؟ هلا بدي احطها بالكرسي اجباري يا جماعة مشان. لا مامي، هذا power bank تبع ماما، بنشحن جوالنا، احنا ما بنعمل هيك مامي. يا دور دور. حنجيب لك كرسي. برافو لولي. هلا مشان لولي تاكل على راحتها. آيلا غيرت ثيابها، شوفوا وقعدنا فتحنا الهاي وهيك وكذا، وهلا عم حاول اكمل هذا تبعها لانه لسه ما كملته. ماما هذا مو للعب، مو للعب مامي. شفتوا؟ كمان شغلت لها شوي تشوف شوي Mrs. Rachel لبين ما اكله. سو مامي، سو مامي. Can you get out three yellow fish? Three little yellow fish swimming in the water. يا عمري يا Three little yellow. أيلا. يلا نروح. لا لا لا، أخذت الجوال. يلا نروح على البيت.